قطعوا كيبل الكهرباء عن بيت امرأة لأنها لم تستطع دفع الأجور. المحزن أن صورة ولدها الشهيد على نفس العمود. طفوا بيتها المطيتنا شمعتها، عقب القمر هند الصفد قعدتها. ونس كان الولد مو بس سند بالعوز، راح وجيب لي يسد لها وحشتها. عمود الكهرباء شايل عمود البيت، زلم شالت الغيرة وزلم شالتها. لو بالبيت طاب وشايف ايش موجود، وحق دموعها تبكي على حالتها. بساط وصورة ومراية وعليها تراب، وتربة وسبحة ومصلى وعبايتها. جا حصتها من النفط وين تروح؟ ضوى انطوها على قد فلوس حصتها. وين يروح المسبق جناح العوز؟ كتال الفريسة العمية خطوتها. هو المنطماي عيونه للدفان، بعد يا ضوى يسد عيون عازتها. المحملة ذهب عن ناقة من تنباق، كل عقلك تهم بمرض ناقتها. رخيص ارواحنا بس القبر بفلوس، بخيل مدري العرب باع شهامتها.